عصليبك صرخت إلهي إلهي لماذا تركتني؟ هيدي الصرخة يا رب صرخة كتار من الناس. شو كتار الناس الحاسين اليوم حالهم متروكين منبوذين مهمشين لوحدهم. هيدا الشعور شاركتن فيه، كنت حدن، كنت معن، واشتلقوا انه اللي بيقول الهي الهي لماذا تركتني هو ذاته اللي بيقول يا أبتي في يديك أستودع روحي. تأنسنت وعشت كل المرارة اللي بيعيشها الإنسان، وتأنسنت وعشت كل الثقة المدعو الإنسان تيعيشها، ثقة بالآب. نعم يا رب، نحن بنشكرك على تضامنك معنا إلى أقصى الحدود، وعلى دعوتك إلنا لنعيش الإيمان الكبير بحب بين إلنا. آمين.